يا مدرك الثار البدار البدار، شن على حرب عداك المغار، وأتي بها شعواء مرهوبة تعقد أرضا فوقها من غبار. يا غيرة الله أما آن أن تغير أعداءك فالصبر غار. يا صاحب العصر أترضى رحى عصارة الخمر علينا تدار. عجل فدتك النفس واشفي لنا من غيظ أعداك قلوبا حرار. تنسى على الدار هجوم العدا، مذ أضرموا الباب بجزل ونار. ورض من فاطمة ضلعها، وحيدر يقاد قسرا جهار. تعدو وتدعو خلف أعدائها، يا قوم خلوا عن علي الفخار. قد أسقطوا جنينها واعترى من لطمة الخد العيون احمرار. فما سقوط الحمل، ما صدرها، ما لطمها، ما عصرها بالجدار. ما وكزها بالسيف في ضلعها، وما انتثار قرطها والسوار. ما دفنها بالليل سرا، وما نبش الثرى منهم عنادا جهار. قد ورثت زينب من أمها كل الذي جرى عليها وصار. وزادت البنت على أمها، من دارها تهدى إلى شر دار. تستر باليمين وجها، فإن أعوزها الستر تمد اليسار. لا تبزغي يا شمس كي لا ترى زينب حسرى ما عليها خمار. القصيدة للشاعر المرحوم السيد صالح الحلي.